كادابرا. اي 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 اي، كيف رفعتها؟ كيف رفعتها؟ يا الله، والله لهم من زمان بيشتغلوا بهذا الشارع. يا الله، جرافي مكبرها. شو هاي العصاي؟ والله حلوة كتير، ده راح اشوفها. هي والله هاد العصاي بتطير، اول مرة اشوف عصاي بتطير زي هيك. تعالي ولي تعالي. والله هاد العصاي سحرية. هابركادابرا. يلا محلاها ومحلى الوانها كمان. طب ليش انا لما حكيت هابركادابرا وقفت؟ يما والله بدها شرار. يلا محلاها، هذا عصاي سحرية، راح جنن خواتي فيها. يلا والله انا مبسوطة كثير عشان لقيت عصاي سحرية. ماما ماما. نعم. لقيت عصاي سحرية. عصاي سحرية؟ اه. هذه يا ماما ريشة بنتك فيها الغبر عن الكنب وعن الأرض قوم. لا يا ماما والله عصاي سحرية شفتها في الجو بتطير، ضليت الحق فيها. ايش بتطير وفي عصاي بتطير في الجو يا جوليا؟ وحياة الله يا ماما. ايش يا جوليا عصاي سحرية؟ فيش يا ماما عصاي سحرية، هذه اللي بتشوفيه في الافلام كله كذب يا ماما، تمثيل. فيش، هذه مش عصاي سحرية، هذه بنتك فيها الغبر. ايش في يا ماما؟ ايش في؟ مالك على جوليا؟ جوليا جاي من برا بتحكي إيه ماما ماما لقيت عصاي سحرية، شايفاها طايرة جاي. هذا عصاي سحرية؟ هذا تطير؟ طب خليها تطير يلا. يلا طيري يا يلا. جوليا سلاف ناديلها بابا، ايش صار لك يا جوليا؟ ايش مالك يا ماما انهبلتي؟ ولك هذا عصاي بتك فيها الغبرة، مش عصاي سحرية. ايش مالك؟ ايش صار لك؟ ناديلها بابا بسرعة. بابا بابا. نعم. بتقول لك ماما قال رحنا جوليا، جوليا اختي ملاقي عصاي تبعت الغبرة اللي بتكوا فيها الغبرة. وبتفكرها يا حرام عصاية سحرية. بتقول لك ماما قال روح شوف. جوليا ما انا قادر اروح، بحضر في المباراة قاعد. تعالي. ايش بدك؟ تعالي. نعم. ايش هذا العصاية حبيبتي؟ عصاية سحرية. هذا عصاية سحرية؟ كيف عرفت انها سحرية؟ اي بابا شفتها وهي بتطير بالجو، ضليت نلحق فيها. هذه طارت في الجو؟ اه. هيا وقعت، وقعت هيا، كيف طارت في الجو؟ روح قول لماما خليها ترميها. تحلم. روحي. لا بديش. خلص روحي، عصاية سحرية. كلهم بيضحكوا علي ومش مصدقين ان هذه عصاية سحرية. انا زعلانة منهم كلهم لانهم مش مصدقيني ان هذه عصاية سحرية. هي والله تذكرت شربت حبة شوكولاتة يوم اشتريتها من المدرسة. هذه حبة شوكولاتة صغيرة هالقد حولها لكرتونة كبيرة هيك. هابرا. هاي والله كرتونة، كرتونة طلعت كرتونة. ماما بابا بيضحكوا علي، بدي اديرها. ياي والله كرتونة، والله كثير شوكولاتات. هاي جبت شوكولاتات كثير. ماما وبابا وخواتي بيضحكوا علي. ناكل واحدة. wow شوكولاتة يا طعميني. ها هذول الي. ايه هذول؟ واحدة. واحدة وهي واحدة. أنا كمان. ها خلص واحدة. أعطيني كمان واحدة. خدي وتاكلي من هان. بدي اخبيهم عشان اكل بكره وبعده. ليه؟ ليه؟ تعطيني. تعطيتك. هاكل عند سلاف وماما. لا لا ما تحكيش لحد انه معي شوكولاته كتير. ماشي؟ والله شوي وقع على الارض وبعيد، الخزان بعيد عن الارض كثير. ماما ايش في؟ جوليا معكم شوكولاتات. كم شوكولاتات؟ من وين لها الشوكولاتات؟ شريتها. شرتها؟ كيف هي شرتها؟ معها فلوس. مش عارف شو شفتي بالضبط، احكي لنا. مع كرتون كبير كبير زي الشوكولاتة هذه. كرتونة؟ وسرقتها منها. كمان عرفت يبقى جوليا كنا مروحين من المدرسة كان معها شوكولاتة نفس هاد بالضبط بالضبط، كانت بالشنطة، وهي معطي لنا تنتين. كرتونة؟ لا واحدة بالشنطة. هي اختك بتقول كرتونة معاها. لا هاي بدي معها اروح تنتين. اشوف. طب روح روح بسرعة، روح شوف. يلا يا لين. من وين لها الكرتونة؟ ده راح اضربهم عشان ولا واحد يعرف. وانا اخبيها، اخبيها. شوفها. ها؟ صايع حبيبتي انتي. لذيذة. هيها وينها؟ قاعدة تاكل شوكولاتة. جوليا بتاكل نعم. شوكولاتة؟ باكل شوكولاتة. من وين جبتيها؟ لا. بسأل من وين جبتيها؟ لا. عشان لنا اجت ومعها حبتين ولنا حكت لنا انه انت معك كرتونة شوكولاتة. كان معي وكلتها كلها. كلها؟ اكلتها كلها. وفيش معك ولا حبة تعطيني اياها كلها؟ مش هذه الحبة اللي معي. طب اعطيني اياها كلها بدلك ماكلة كل الكرتونة. لا بدي اخليها للمدرسة. طيب ماشي، يلا يا لانا. لا لا تعال احكي لك. صح انا حكيت لك ما تحكيش لحدا انه معي كرتونة شوكولاتة. انا حكيت يا ماما وسليف، يا بابا وسيف، يا ماما. ليش تحكي لهم؟ صح انا حكيت لك ما تحكي لهم. ماشي بدي احكي لهم ليه. خلص روحي روحي. والله راسي بيوجعني، تعبان. بابا ماما قال بتقول اختي جوليا انه ما باقي معها كرتونة شوكولاتة وماكلاها، مش ضايل الا حبة لبكرة للمدرسة. كرتونة؟ هي قالت. من وين جبتها؟ من وين جبتها؟ صار اصلا عشان تشتري كرتونة. ما حش ولا كم، من وين إلها؟ هذه بدها تغيظك بس. بغارن من بعض. والله انا صدقت لينا لما قالت لي انه معها لا لا كرتونة. بتكذبش. شايفة بتكذبش، لسه بتعرفش الكذب اصلا لانا. شو جاي عبالك تاكلي يا جوليا؟ شو جاي عبالي؟ جاي عبالي اكل حلوة مصاصة كبيرة كبيرة. يلا يا عصايتي السحرية جيبي لي حلوة مصاصة كبيرة. ابركادابرا. واو حلوة مصاصة كبيرة كتير. هاي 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 حلوة مصاصة كبيرة. افتحيها يا جوليا. افتحها؟ طيب هفتحها. هذا افتح انا. لا انا بفتحها. طيب يا لانا بدي افتحها بس بشرط ممنوع تحكي ولا لبابا ولا لماما ولا لسلاف، ماشي؟ ما تحكي يا ماما ولا يا بابا ولا يا سلاف عشان اطعميكي. ماشي يلا هفتحها. هاني يا لانا فتحتها، شوف شو فيها. متحمسة؟ متحمسة كثير. لا تعال نقعد على الأرض، يلا تعال اقعد جنبي، يلا. متحمسة؟ واو حلوة كثير. جوليا كثير مصاص. يا لانا كثير. حبيبتي يا عصايتي السحرية انت بتجيبي لي كل اشي بدي اياه. جوليا نعم يا لانا. كمان واحدة. طيب خدي بس بشرط، الشرط اللي حكيت لك اياه ما تحكيش لماما ولا لبابا ولا لسلاف، ماشي؟ ماشي. يلا شرط انا بدي اعطيك كمان. ماما هاي هاي مصاص. حلو مصاص. ومين اللي شاريه؟ هذا مخرب الدنيا. جوليا معها عصاية سحرية. جوليا معها عصاية سحرية؟ خذها عن جد. بتحطه وبتحبه، بتجيب كل حاجة. العصاية السحرية بتجيب كل حاجة؟ خذها عن جد، اللي جابتها عصاية سحرية. والله يمكن واحنا تمسخرنا عليها. قوم نشوف. لعل ما تكون حقيقة. سكت سكت. جوليا. نعم. ايش هذا اللي انا شايفه؟ حلو مصاص. من وين لك هذا حلو المصاص؟ من العصاية السحرية. العصاية السحرية بتجيب حلو مصاص؟ يا ماما صح، انتوا كنتوا تتمسخروا علي وتضحكوا علي، هذه اللي جابت لي الشوكولاتة وهي جابت لي الحلو. جوليا هذه خشب يا ماما، معقول بتجيب؟ طب اسمع اسمع، يعني مدالها بتجيب حلو وبتجيب شوكولاتة، يعني بتجيب كل اشي. يا بابا بس انا برضو مش مصدقين عن جد. مش معدي راسي. هيو. طب اسمع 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 اسمعي، بدي اشوف اثبتي لي، يعني تثبتي لي انه هذه عصاية سحريه. طيب اعمل لك سحر. سحر؟ طب يلا، وين بدك تعمليه؟ وين؟ نروح عند الكنب غير. طيب يلا تعال نشوف السحر. عصاية سحريه، بدنا نشوف العصاية السحريه ايش بدها تسوي لنا. طيب كلكم اقعدوا هون يا بابا، انا بقف. يلا ها، وين بدك تقفي؟ هان؟ طب يلا. طب يلا. شو هادي بدك ترفعيها؟ معقول؟ ثقيلة هادي. ارفعها. كلها كريستال ثقيلة. بدي ارفعها. إذا انكسرت بصير اشي ثاني. طيب. طيب يلا. طب يلا. يلا خذوا نفس عميق. يلا يا عصايتي السحرية، خليلي هادي ارفعيها لفوق. طب يلا نشوف. هابرا. اي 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 اي. كيف رفعتها؟ كيف رفعتها؟ عصاية سحرية. عن جد. صح صرتوا تضحكوا علي؟ مين اللي يضحك عليكي؟ انت وانت انت حبيبتي والله كنا نضحك عليك. طب نزليها نزليها بلاش تنكسر، خلص بكفي. شوفنا عرفنا انها عصاية سحرية. بالراحة بالراحة بلاش تنكسر، بالراحة. يلا. عصاية سحرية. لقيت هذه بتجيب كل حاجة؟ كل شيء كل شيء كل شيء. طب اسمع، ابوك مزنوق وبدي شوية مصاري. طيب ها؟ جيب. بدي شنطة مصاري، طلبي لي منها، خليها تجيب شنطة مصاري، ابوك مزنوق. يلا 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 يلا. يلا يلا حبيبتي يلا. يلا عصايتي السحرية جيبي لي شنطة مصاري، مليان مصاري مليان. يلا.